واحد بيحكي: امبارح الساعة 12 بالليل وانا راجع من الشغل، بعد ما وصلت البيت افتكرت ان مفيش اكل في البيت، فدخلت الشقة وسبت الشنطة ونزلت تاني عشان اجيب اكل. وصلت عند البقال، لقيت واحد كبير في السن ومعاه ولد صغير. الولد الصغير عمال بيزعق معاه، فسمعت الراجل بيقول له: احنا مش معانا غير 10 جنيه، هنجيب علبة جبنة وبجنيه عيش وجنيه تشتري بيه كيس شيبسي لنفسك، وال3 جنيه نفطر بيهم بكرة. الولد مصمم انه ياخد ال10 جنيه كلها يشتري بيها لعبة عجباه. المهم الولد كان متضايق قوي، والراجل الكبير غلبان جدا، فالراجل قال له: بكرة تجيلنا فلوس وهجيب لك اللي انت عاوزه. رد الولد وقال له: انت كل مرة بتقول لي كده ومفيش حاجة بتيجي. الأب قال له: ما تقلقش، خلي ثقتك في ربنا كبيرة، إنه يقدر يفرحنا ويبعت لنا فلوس. الولد ساعتها بص للراجل بصة غريبة قوي، وحط إيده جنبه وقال له: طب ما تخلي انت ثقتك في ربنا كبيرة وهات ال10